بسم الله الرحمن الرحيم. دائما السلسله ديال الاكزامان في فورماسيون ديال دوزيام اني، والهدف ديالنا هو نخرجوا كاع الاسئله. وعندنا دابا واحد قاعده البيانات اللي هي هذه اللي شرحناها في الفيديو السابق، اللي هي لوجمون بحال قلتي شي سكن، تيب ديال السكن، البيرسون اللي غيكري لنا هذا اللوجمون هذه، وهذا لوي بحال قلتي هذه هي العلاقه ديال ان بين هاد لاطابل البيرسون واللوجمون، فوالا اللي فيها جوج ديال الاترونجير وديكا الا خسر شي حاجه ولا شي حاجه يقدر يخلصها. ندوزو دابا الاسئله الثانيه. شوف معايا، قال لك اكري اون فونكسيون كي كالكول اي رونفوا لو مونطون توتال دان لويي دون ليدونتيفيون اي باسي اون بارامتر. قال لك اسيدي شوف معايا، قال لك عطينا هاتا، قال لك عطينا المونطون توتال، عطينا المونطون توتال ديال واحد اللويي لواحد الايدي اللي غندوزوه البارامتر، نعطيو هاد الايدي وعطينا هاد المونطون ساهله. اذا خاصنا غير نتفكروا السانتاكس ديال الفونكسيون، ودابا الحمد لله انا ما حافظتش هادشي ولكن غنحاولوا. يا بسم الله، اذا غنكرييت، ها هي كرييت عاديه فانكشن فونكسيون، السميه ديالها غنسميوها مثلا كيسيون 2، مثلا فونكسيون مثلا كيسيون باش تجي سهله على المصحح، كيسيون 2. غنديروا لها شي بارامتر اللي هو قلنا الاي دي ديالها البارامتر، وروتورنز فوالا تعطينا انت، لان المونطون درناه حنا عباره عن انت. وقال لك هنا كاين واحد البارامتر، اللي البارامتر تيبداو بهذه ايدي ال والتيب ديالها انت. اذا نبدا نصايب ان شاء الله الفونكسيون ديالي از بحال قلتي اكوراد مفتوحه واكوراد مسدوده، بيغان ها هي اند وخاصني شي روتور ضروري، خاصني اللعيبه ديال المداميه ترجع لنا انت، خاصني شي روتورن شي حاجه، روتورن شي فالور. اذا كما قلنا هنا روتورن شي فالور اروباسك غاز باغ اكزومبل، نديكلاري واحد، ندير ديكلار عاديه، ديكلار اروباسك غاز يكون التيب ديالو انت. بقى دابا في المرحله نكالكوليو الحساب ديال نكالكوليو ان شاء الله الحساب ديال اروباسك غاز. اذا غنديرو سيت، نديرو اروباسك غاز يساوي جوج الحوايج شنو هما، هذه هي سيليكت، غندير مثلا هنا سيليكت فوالا المونطون. اذا هنا نتسنى تندير فروم، لا طابل ديالي هو فروم لويي فوالا، ها هو الحمد لله ديت لا طابل، وير فوالا وير هاد لويي ولا هادي بوان اي دي يساوي اروباسك اي دي ال، اللي عندنا هنا اروباسك اي دي ال، وهنا سيلكت بغا هو المونطون. اذا لوي بوان بغا المونطون ديال التوتال. اذا الحمد لله، اذا هذا هي نقدر دابا ندير لها ليكزيكسيون. ما تخافش ماشي مسطر لينا ولا شي حاجه، اكزيكسيون هي الامور غاديه مزيانه. الا مشيت دابا لي فونكسيون ديالي حتى الا بغيت نلقاهم، تمشي بروغرامابيليتي، البروسيدور كاين في هذه الجهه، لي فونكسيون كاينين في هذه الجهه هادو. اما لي فونكسيون كاين عندي واحد فونكسيون اخرى بشويه اللي ما بانتش، غندير اكتواليزي وغنمشي عند لا باز دوني، غنمشي عند اكزامان فان فورماسيون 2018 بروغرامابيليتي، لي فونكسيون نمشي عند لي فونكسيون سكالير، غنلقى فونكسيون كيسيون 2، ها هي كيسيون، وهاني الحمد لله جاوبت عليها. اذا شكرا على الانتباه ديالكم، والى اللقاء في الفيديو السابق. ولكن قبل من هذا باش ما نبقاوش نكثروا في فيديوهات، نحاولوا اننا نصايبوا دابا ان شاء الله شي سؤال اخر. اذا السؤال الاخر غيكون هو هذا، اجي نشوفوا ان شاء الله. السؤال رقم 3، كريي ان بروسيدور ستوكي كي افيش لا ليست دي لوجمون فوالا لوي باغ اون بيرسون دوني اون بارامتر. اش بغا؟ اسهل حاجه بغا لي لوجمون ديال واحد البيرسون اللي البارامتر ديالو عندنا، وهادو عاطينا 4 نقط، مع العلم انه سؤال سهل. اذا غتكون عندنا علاقه بين لي بيرسون وعندنا علاقه بين لي لوجمون. يا بسم الله، اذا نجي لهنا كما قلتي ندير واحد الكومونتير، واحد الكاستيون، ها هي كاستيون 3 باغ اكزومبل ديال بروسيدور فوالا. نجي لهنا ونبدا. يا بسم الله، كرييت بروك، دائما كرييت بروك ولا هذه غنسميها ان شاء الله كاستيون 3، ها هي كاستيون نسميها ان شاء الله كاستيون 3. وغندير لي بارامتر، ها هو هنا لان بغا واحد البارامتر. شنو هو هذا البارامتر اللي بغاه؟ اللي هو
اسمح لي هاد البارامتر قال لك اسيدي كاين فونكسيون بار اون بيرسون دوني اون بارامتر، يعني ايد دي بيرسون هو اللي غيكون بالبارامتر ايد دي بيرسون. اذا غنجي لهنا ونحاول نستعمل واحد ايد دي بيرسون، ها هي ان شاء الله ايد دي بيرسون وليد دي راك ادرسو في الباز دوني. كرييت بروسيدور كيسيون 3 انت والحمد لله از ونخدم خدمتي دابا. اذا هي دائما سيلكت فوالا فروم لي طابل اللي عندي والكونديسيون وير اللي عندي. اذا لي طابل اللي بغينا اش بغا سيدي هو لي لوجمون دان بيرسون. شوف معايا الله يرحم بك، لي لوجمون دان بيرسون. اذا بغا هاد لا طابل لوجمون بيرسون كيف غنسائل راسي فين هي صله الوصل بين هاد لوجمون بيرسون. ضروري خاص ندوز من هاد لا طابل الاول، وبالتالي غنستعمل ثلاثه لي طابل الجوانتور ديالهم. اذا هيا بسم الله غنمشي عند بيرسون كما قلنا غنسميه از بي، ها هي فيرغول، وغنسمي لوجمون ان شاء الله از لوجمون فوالا، والاخر اللي هو لوي از ال. وبيان سور مادام استعملت انا ثلاثه اذا خاصني جوج ديال لي كونديسيون ديال الجوانتور بيناتهم اللي هما صله الوصل ديالهم زائد واحد الكونديسيون ديال الاي دي. اذا نمشي لهنا، اذا كما قلنا هنا بيرسون بوين، نمشي دابا عند بيرسون كما قلنا بوين بيرسون بوين اي دي بيرسون يساوي ال بوين اي دي بيرسون، ونمشي عند لوجمون. اذا لوجمون بوين اي دي لوجمون يساوي ال بوين اي دي لوجمون فوالا. والشرط ديالي اللي هو البيرسون بوين اي دي بيرسون يساوي اروباسك اي دي بيرسون، اروباسك اي دي بيرسون. الحمد لله ها هو صافي. واش بغا هو بغا كي افيش لا ليست ديالها. شوفوا واش بغا افيشي باش نديروها في لي روكيت، في لي روكيت العاديين، في لي روكيت اش بغا. اذا كاين بروسيدور كافيش لا ليست ديال لوجمون، بغا لوجمون وبالتالي غنديرو ال بوين في الروكيت غنديرو ان شاء الله ال بوين لوجمون بوين ولا لوجمون كما قلنا لوجمون بوين ايطوال لوغ بوين فوالا. الحمد لله. اذا هذا هو السؤال ديالنا، هذا هو الكاستيون فوالا. نحاول ندير لها ليكزيكسيون والامور الحمد لله دازت على احسن وجه. اذا شكرا على الانتباه ديالكم. ولا مشيت هنا ودرت اكتواليزي وخا مسطر عليا غنحاول ندير اكتواليزي وغنلقى ان شاء الله لي زانفورماسيون ديالي اللي هما بروغرامابيليتي ستور بروسيدور وعندي كيستيون 3 كوم بروسيدور. اذا شكرا على الانتباه ديالكم والى اللقاء في الفيديو الماجي ان شاء الله.